السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. جبت لكم اليوم واحد الارض اللي كتواجد في ايت عزوز وعلي، جماعة سيدي علال المصدر. هاد الارض كما كتشوفوا اخوتي المساحة ديالها 7500 متر، ملكية عدليه. جات على واحد ال piste، تقريبا عندها piste ال goudron واحد 2 كيلومتر، ولكن piste رمليه، يعني زوينه، واخا تكون الشتا راك الطوموبيل كدوز. بالنسبة للضوء كما كتشوفوا راه الضوء جا على الطريق فين كاينه الطوموبيل البيضاء، هذيك هي الطوموبيل اللي جينا فيها، راه ال poteau ديال الضوء تما. الماء ديال l'ONEP ما كاينش اخوتي، ولكن البير كاينه، الفرشة المائيه، يعني اللي بغى هاد الارض هذه راه غادي يحفر البير كما هاد الناس كاملين دايرين البيار، الماء ديالها راه حلو. جا حداها واحد الجامع. الارض كما كتشوفوا هي هذه دايرة حتى لعند الجامع لهيه. الطريق الوطنيه، من هنا للطريق الوطنية تقريبا كاينه واحد 3 كيلومتر عند الطريق الوطنية الرابطة ما بين تيفلت والخميسات. بالنسبة لهاد الارض اخوتي الثمن ديالها كيطلبوا مواليها 34 مليون قابله للتفاوض. هما يا مواليها خوت، مجموعة ديال الخوت فاهمين، يعني باغيين يبيعوها. راكم عارفين الملكية العدليه كتكتب عند العدول، يعني ما فيها لا نقاش لا نزاع لا حتى شي حاجة. هما مجموعة ديال الورثة ومتفقين انهم يبيعوها. كما قلت لكم الثمن 34 مليون وقابله للتفاوض. اللي بغى مرحبا به يجي يشوفها. نخلي لكم الرقم ديالي على اول تعليق ولا في الشاشة ديال الفيديو، ومرحبا بكم اخوتي والف مرحبا. بالنسبة للحدود اخوتي هو هذا الحد، غادا هكا طويلة حتى لعند البيستا، وراه كاينين الجيران هنا حداها. كاين كما كتشوفوا الجيران من هنايا، كاين الجامع المسجد ها هو هنايا حداها، الجيران قدامها وراها في جنابها، كلها منطقة مأمنه، ما كاين حتى شي مشكل الحمد لله. بالنسبة اخوتي كما قلت لكم الدورة على الطريق على البيسه ديالها. وبالنسبة للماء ديال l'ONEP اللي ما كاينش، يعني الناس اللي هنا كلهم عندهم البيار، اللي بغى ياخذها راه غادي يحفر البير. الفرشة المائية كاينه ممتازة، الناس هادو كاملين كتشوفهم عندهم البيار، يعني هنا الاستعمال ديال الماء غيكون البير. نهبطوا سيام لتحت عند الطريق. يلا سير. كما كتشوفوا اخوتي فين كاين ال poteau ديال الضو، هذيك هي البيستا فين كاين الطوموبيل. وكما قلت لكم اخوتي راه الوراق ديالها ملكية عدليه، مواليها مفاهمين، باغيين يبيعوها ب 34 مليون وقابله للتفاوض. واللي بغى شي استفسار ولا شي حاجة راه الرقم ديال التليفون ديالها نخلي لكم على الشاشة ولا في اول تعليق. ومرحبا بكم اخوتي والف مرحبا. بالنسبة للطريقة اخوتي كما كتشوفوا هي هذيك بيستا رمليه كدوز في الشتاء وفي كلشي، يعني ما تخافوش كاع من الطريق، ماشي طينيه كتزلق ولا شي حاجة، هذه راه رملة كما كتشوفوا. وال poteau ديال الضو راه هو هذا. الماء ديال l'ONEP اللي ما كاينش كما قلت لكم، اللي بغاها راه غادي يحفر البير. ارض تبارك الله هي هذه راه مواطيه تبارك الله كما كتشوفوا زربيه، هي هذه راه زارعين فيها هذا الشعير. واللي بغى يسول اخوتي على شي حاجة مرحبا بكم، اتصلوا بيا على الهاتف ويكون الخير ان شاء الله.